هاي ليك حبه، حبه شابه. هذه خاوتي شحال دير؟ 14750، 280 مليون. تيغوان ترند 2014 ديازل 83000 كيلومتر، 2014، 110 PS. والداخل هاي لي هذه طوموبيل الزينة، 280 مليون جزائرية. تيغوان في شباب. صلوا على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. هذه ال A4 راه يبيع فيها تقريبا 9000 اورو. شابه حنونه، الموتور تاعها مبدل لها كلش. هذه خاوتي شفتها البارح، مبدل لها كلش. 9000 اورو، 180 مليون جزائرية. هذه خريده ما فيهاش السعر. وهذه خاوتي، هذه شوف راني ندير، شوف باش يدي تدفى، ومن بعد انت ما تضربش ال like وزيد دير تعليق سلبي. الله نعضك من نيفك. صلى على رسول الله، ضرب ال like، دعم خوك، وديروا لنا خاوتي الفيسبوك من فضلكم، اشتركوا معنا فيسبوك محمد ادم بالعربي وبالفرنسي متلاصقين وتلقاوني انا. هذه خاوتي سكودا ييتي 13000 اورو، معناتها 260 مليون جزائرية. هذه كي نشوفها نفكر وليد حومتي محمد طالبي وخوه هواري وسليم وسعيد وكاع حبابنا. diesel automatique 2012، 132 الف كيلومتر، 4 4 140 PS. هاو السعر 13000، 260 مليون جزائرية. شابه هذه تقريبا 160 مليون جزائرية، قل من 160، قول 150 مليون جزائرية. هذه 150 مليون جزائرية. تويوتا ياريس لايف 7999، 2013 بنزين، 80000 كيلومتر، 69 PS. هذه ما فيها السعر. وهذه خاوتي فولفو S 90، هذا مدرع، هذا 900 مليون، 900 مليون الحب. الله يبارك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى محمد كما صليت وسلمت وبارك على ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. 2020 hybride بنزين، معناتها essence و électricité، 80000 كيلومتر، 303 PS، automatique، 45800. خاوتي كنقول لكم شحال غايضني كي راهم نحاو لي الفيسبوك، كي بلوكوه، كي بلوكاوه لي، تلفت لي، كي بلوكاوه لي مؤقتا، راني كاره حياتي. اشتركوا معنا في جديد، الرحمة على والديكم. رونو سينيك 3، 8500، 170 مليون جزائرية. 2014، 125 الف كيلومتر، essence، 116 PS. هاو السعر. والداخل نقير، انا نقولوا هنا النقا والامان كاين هنايا، ما كاش الخداع هنا، ما كاش يضرب لك، ما كاش اللي يضرب بال compteur، ما كاين لا يضرب بال compteur لا يسترافيستا. هنايا يخدم لك خدمة زينة، تدي طوموبيل شابه تاع فرحان. هذه 600 مليون، هذا الغول راك تشوفوا في هذا 600 مليون جزائرية. غول يا محاينك، يا ال genou تاع شو راه واصل، شوف برطوانا طويل. 2015 essence، 100000 كيلومتر، 284 PS، V6. جيب فرانجلا X 3.6 كاباريو، 31850، 620 مليون. ما كاش البلايص. المهم خاوتي، وصلنا la fin تاع الفيديو ان شاء الله. صورنا لكم كاع طوموبيلات اللي لازم يتصوروا. ربي يحفظ الجميع ان شاء الله، يعطيكم ربي الخير ان شاء الله. اللي راه خاوتي intéressé وراه حاب يشري كاش طوموبيل زينة، هاوليك اسمو اوتوماتيك فرايبورغ. ديروا ال numéro تاعو، التليفون تاعو، تاع التليفون الاولاني هو تاع البيرو تاعو، التليفون ال deuxième تاعو privé. تعيطوا له خاوتي ويعطيكم. هنا خاوتي من الاخر ما كاين لا trafic، لا يضرب في ال compteur، لا يسرق لك في الاخر، لا والو. هنا يا خاوتي هذا انسان نظيف وانا نشهد له. خاوتي انا شاري عليه زوج طوموبيلات، خويا شاري عليه ثلاثة، صاحبي واحد اخر شاري عليه خمسة. خاوتي عمرنا لا لقينا عنده مشكل وما يخدعش. مشكل يقول لك مشكل، ما فيهاش مشكل، ما كاش مشكل، انسان شبعان. ربي يحفظ الجميع ويعطيكم الخير. تهلاو ويعطيكم، صلوا على رسول الله، ونتلاقاو في ساعة زينة. يا الناس الزينين خوتي، وان شاء الله ربي يرزقكم الحلال. وضربوا لنا لايكات في الفيسبوك، الرحمة على والديكم، اشتركوا معنا وفعل الجرس وضرب ال like، دعم خوك، ونتلاقاو في الخير يا وجوه الخير. ربي يبارك فيكم، السلام عليكم خوتي. ثاني انستغرام وتيك توك ويوتيوب ثانيه. هيا صلوا على رسول الله والسلام عليكم.